هيك عفوية، يعني شو ما عندكم ترموا، تمام؟ شو ما في بالبيت ترموا خضرة، اصلا هي بنحط لها كمان فطر، تمام؟ ناقصة كل شيء. طلع حامض ما عندي. طبعا قاعدة عم باكل نفس المعلقة وحطها لأنه الأكل بس لإلي، ما في حدا حيشاركني فيه. فهمتوا شو؟ أهلين سمين سمين، تعال عازمتك على الأكل. لازم جبت لي صقر أو أي شيء بمناسبة الأكل، بمناسبة الأكل. لك اليوم صدفة شفتك guest، والله ضيعتك، ما عم شوف لك حس أبدا. اسمع، صارت تمام. سامية بتقول عليك سيليكون، ايه والله عادي، انا سيليكون. شو فيها؟ انت رح تمسكه يعني مثلا؟ بفضي والله انا ما فهمتها. والله ما حدا قدر لي غير هالتيك توك سترني، ما حدا قدر يسترني غير التيك توك، رباني سترني. وانا بدي ربيكي ان شاء الله، بس لحتى اجيب جولة. هي انا كنت عامله شعري هيك يا كابر. امين. لك مخفي الساعة 3500 نحكم. لك المخفي مطفر ما بيطلع. المخفي شو عم يعمل يا حبيبتي؟ شو عم يعمل المخفي؟ انت عم تجلي كمان، هو عم يجلي.